تعالوا نجرب نعمل عصير فراولة. الأول هنشيل الورقة بتاعة الفراولة، وطبعا لازم نتأكد إن احنا غاسلين الفاكهة بتاعتنا كويس قوي. وبعد ما شلت الورقة من على الفراولة واتأكدت إن هي مغسولة كويس، هحطها جوه الخلاط بتاعي، وبعد كده هضربها جامد في الخلاط. تفتكروا عصير الفراولة هيطلع لونه ايه؟ يلا نفتح ونشوف. عصير الفراولة طلع لونه أحمر. برافو عليكم. أحمر.